من اشتغل بالظاهر دون الباطن انحط ذكره لا محالة. وهنا لازم نفهم الفرق بين الظاهر والباطن، او اقدر اقول الصورة والحقيقة. كلام لعمر بن الخطاب جميل قوي. يقول لك ايه عمر بن الخطاب رضي الله عنه وارضاه؟ قال: من خاف الله لم يشفي غيظه، ومن اتقى الله لم يصنع ما يريد، ولولا يوم القيامة لكان غير ما ترون. ده حد يعرف ربنا سبحانه وتعالى. هو بيقول لك ايه؟ من خاف الله، لو واحد بيخاف من ربنا سبحانه وتعالى لم يشفي غيظه، لأن النفس لو غضبت خلاص الغضب ده يغلي وهيبقى عايز ينتقم من اللي قدامه، ولكن هذا الانتقام يكرهه الله عز وجل وقد يبالغ، فلا يكظم الغيظ. لماذا؟ طلبا لرضا الله عز وجل. ومن اتقى الله لم يصنع ما يريد، لأن هيبقى الإنسان، ما فيش إنسان لا يشتهي شيء منهي عنه، كلنا كده. يعني المشتهيات، يعني الجنة حفت بالمكاره والنار حفت بالشهوات. ففي الآخر لو الإنسان كل حاجة اشتهاها عملها، ده مستحيل يبقى مؤمن. فالمؤمن التقي حقيقة قال لك إيه؟ من اتقى الله لم يصنع ما يريد، ولولا يوم القيامة لكان غير ما ترون. لا كنت هجيب حقي دلوقتي كنت هعمل اللي أنا عايزه دلوقتي، كنت هفرط في اللي أنا عايز أفرط فيه دلوقتي، وأقطع اللي عايز أقطعه دلوقتي، وأصل اللي أنا عايز أصله دلوقتي، وأشيل براحتي بقى. ما فيش يوم قيامة، إنما في يوم قيامة. فالوضع مختلف. دي حقيقة العلم، إن واحد اتعلم فأثر العلم فيه، مش مجرد ده واحد على علم ليه؟ أصل إحنا بنسأله فبيجاوب. لا، دي الصورة. لا أصل هو في النحو، أصل هو في البلاغة، أصل سمته كل ده حلو على فكرة. اوعوا تكونوا فاكرين إن أنا بذم ده. لا، ده مهم جدا، ومهم جدا جدا كمان، ومن علامات الصلاح. ولكن لما يكون هو ده بس ينحط ذكره ويبقى ضيع نفسه. ليه؟ لأنه اهتم بالصورة وترك الحقيقة.